شباب، واحد الهضرة كان قال لي واحد الاخ، والله الا كدور ليا في الراس. شي احسن حاجة هي تمرمد، تعطل عليك داك le succès، يتعطل عليك غير المهم يوصل، اهم حاجة يوصل. ولكن شنو كنقصد يتعطل عليك؟ bien sûr فاش تقول لي مثلا وما عندها الثمن، مثلا غادي تعيش الفلوس كذا فاش تشرف، كنتفق معاك 200,000%. ما عندها الثمن مثلا تسافر وانت كبير ف l'âge، ماشي هذاك الشيء كنقصد. تعطل عليك يعني ما يجيكش داك le succès فيساع، لان مؤخرا كانوا بانوا واحد النوع ديال، خاصة على برا وكذا، من واحد النوع ديال الناس اللي جاهم داك succès فيساع. مثلا كتلقاه مثلا كريبتو بزاف، بانوا منهم واحد ال catégorie كبيره، ما vraiment ما ضربش عليها تماره ودخل الفلوس. مثلا نهضروا على ال e-commerce، ال e-commerce كل ما vraiment كل ما تيستيتي بزاف، كل ما جربتي بزاف ديال les produits، وكل ما جاكش résultat، كل ما كتقول راه كاينه شي حاجة خصني نزيد نتعلم، خصني نزيد avancer. le moment اللي كتبدا تلقى مثلا winner، كتولي كتقال، كتولي كتعاود نفس الحاجات، ما كتبقاش تيمبروفا. حنا نشوفوا عاوتاني في واحد ال level كبير، واحد ال niveau كبير. تخيل معايا مثلا دابا جيت عطيتك مثلا واحد 5 مليون دولار، 10 مليون دولار، 100 مليون دولار، المهم واحد ال niveau اللي ما غاديش ما يمكنش تنوض تخدم، يستحيل تنوض تخدم، ما يمكنش تزيد تيمبروفي راسك، ما غاديش تقاتل، ما غتصبرش على ال stress، ما غتصبرش على المرض، ما غتصبرش على الصداع، ما غتصبر.